السلام عليكم. اهلا بيكم حبايبي في قناتي مطبخ ايمان. النهارده هنعمل مع بعض كيكه الشوكولاته. هنعملها ببيضه واحده وهتطلع معاكي هشه وخفيفه وجميله جدا، وكمان غرقانه في الشوكولاته. الصوص الشوكولاته هيكون بدون شوكولاته، وكمان اقتصادي جدا، والطريقه بسيطه جدا. يلا بينا مع بعض نشوف الطريقه. واول حاجه هنحتاج كوبايه ونص من الدقيق، واضيف عليهم نص كوبايه من الكاكاو الخام الغير محلى، وانزل عليهم بملء معلقه صغيره من البيكنج باودر، ونص معلقه من البيكنج صودا اللي هي بيكربونات صوديوم، وربع معلقه صغيره من الملح. وننخل بقى كل المكونات الجافه كده. وشايفين بعد ما نخلناهم بعض جزيئات كده من الملح خشنه طلعت معانا ازاي. وبعد كده هنقلب بقى كل المكونات الجافه كده مع بعضها ونركنها على جنب، ونروح بقى نعمل المكونات السايله. واول حاجه هننزل بكوبايه من السكر، ونضيف عليها كوبايه الا ربع من الحليب اللبن يعني، وبعد كده بيضايه وظرف من الفانيليا وربع كوبايه من الزيت، وبالمضرب اليدوي. وهضرب كل المكونات كده مع بعضها لحد السكر ما يدوب معانا. طبعا انت لو حابه تضربيهم في الخلاط مفيش اي مشكله. وبعد السكر ما دام معانا نزلنا بالمكونات الجافه على الخليط اللي احنا عاملينه. بعد كده هنقلبهم مع بعض، نقلبهم كويس جدا كده لحد كل المكونات الجافه ما تبص تلاقيها اختفت من قدامك. وانت بتقلبي كده هتلاقي القوام تقل معاكي جدا. في الوقت ده هنكون مجهزين نص كوبايه ميه مغليه، تكون مغليه. دي نقطه مهمه جدا، لان هي دي اللي هتديكي الهشاشه القويه والطعم الجامد جدا والمميز في كيكه الشوكولاته. بعد ما قلبناها كويس، دلوقتي معانا صينيه مقاس 25 انا مبدراها بعد ما دهنتها بدهن من الزيت، ونزلت بالخليط بتاع الشوكولاته وبخله من بتاع الشيش تاووك، وطلعت الفراغات الهواء الموجوده فيها. والفرن طبعا مسخنينه، ودخلت الكيكه على الرف الوسطاني وهنسيبها لمده 20 دقيقه. وعلى فكرة وقت التسوية بيختلف من فرن للتاني على حسب مساحته، اذا كان كبير او صغير. كل ما بيكون صغير كل ما بيكون افضل في التسوية، فكل ما بيكون صغير بنقلل الوقت في التسوية. يعني بياخد معايا مثلا تلت ساعة. لو الفرن بتاعك كبير شوية بنخليها نص ساعة. ودلوقتي انا هنا بجهز صوص الشوكولاتة. نزلت بنص كوباية من الحليب على نص كوباية من السكر على نص كوباية من الكاكاو. وبعد كده هقلبهم بقى مع بعض شوية كده عشان خاطر بس الكاكاو ما يطيرش مننا كده ويعفر الدنيا. فانا عماله بغطس فيه كده الاول، وبعد كده هبدا اشغل الهاند بلندر على البطيء وبعد كده على السريع. هبص الاقي القوام تقل معانا جدا. طبعا انت لو حابه تضربيها في الخلاط مفيش اي مشكله، الطريقه الاسهل ليكي استخدميها. بعد كده لقيت القوام بتاع الشوكولاته تقل معانا جدا، فحبيت ان انا اخففها بشويه من الحليب. وبعد ما خلصت كده نزلت عليه ب3 معالق بس كبار من الزيت. الزيت هنا موجود معانا عشان خاطر اللمعة بس مش اكتر، لكن المكونات ال3 اللي احنا اضفناهم هم دول كده يعتبروا اساس صوص الشوكولاتة اللي عملناها النهاردة. ولما بتيجي تطلعي الكيكة من الفرن بتختبريها بالخلة كده، لو طلعت معاكي نضيفة تعرفي ان الكيكة مستوية معاكي. بعد كده هننزل بصوص الشوكولاتة اللي احنا لسه عاملينه مع بعض. وطبعا ما تنسيش لو لقيتي الشوكولاته تقيله معاكي تقدري ان انت تخففيها بشويه من اللبن، ولو ما فيش لبن ممكن تخففيها بشويه من الميه عادي، مفيش اي مشكله. ودلوقتي شايفين ما شاء الله صوص الشوكولاته طالع معانا ناعم وبيلمع، ودرجه اللون بتاعته جميله جدا. ولو انت حابه دلوقتي ان انت تزوقيها تقدري تزوقيها باي امكانيات موجوده عندك، مفيش اي مشكله. انا هنا حطيت عليها فرماسيل شوكولاته، وتقدري برضو تستغني عن الخطوه دي تماما وتقدميها ساده كده وجميله وزي الفل. انا هنا قطعت الصينيه كده مثلثات، حابه ان انت تقطعيها مربعات، دي حاجه بترجع لك انت وذوقك على حسب الشكل اللي انت حباه. والكيكه ما شاء الله طالعه معانا هشه وخفيفه وجميله جدا. تاكليها كده كانك بتاكلي نايتي واجمل كمان. والطريقه بتاعتها سهله والمكونات مفيش اسهل من كده، وان شاء الله تعتمدوها وتتبسطوا منها. ويا ريت يا حبايبي لو كنتوا استفدتوا من الفيديو ما تنسوش تدعمونا باللايك، واشوفكم في فيديو جديد واترككم في حفظ الرحمن.